المصرية اللي كانت دابا. سمعتها وبقيت كنسول، كنقول علاش زعما طلعت معاك وبقات بزاف ديك الجوله. انا ما كنعرفش بزاف في التيك توك، وبقيت كنقول زعما قالت لك شنو قالت لك؟ السمك معفن. عمرك سمعتي هاد الحوت معفن؟ ها؟ لا. كي دايرة انت؟ بخير؟ الله يبارك فيك، كي داير انت؟ صحيحه؟ لاباس؟ الله يكبر بك، بارك الله فيك. نعم. مبروك هاد الشهر. علينا وعليك اختي، بالصحة والسلامه، كل ما كتمنى ان شاء الله. ياك. الوالدين باقيين في الحياه؟ آه، كاينه ماما الحمد لله. الله يمتعك برضا. راضية عليك ولا ساخطه عليك؟ راضية عليا، عزيزه. ياك. عليا. مهليه فيها شوية ولا مشربه المرار؟ لا لا لا، درويشه، انا ظريفه، هي كتقول ياك. الشهادة ديالها. يعني انت شحال، انتم شحال في خوتك؟ حنا خمسة. خمسه، دراري ولا دراري؟ اسم الرحمن. ولا هم؟ الله يحفظكم، ما شاء الله عليكم، الله يبارك. بنات ولا ولاد؟ لا، ثلاثة البنات وجوج ولاد. ثلاثة البنات وجوج بنات. انا هي الكبيرة في البنات. هاكاك. وشحال في عمرك؟ عندي 32. وبقيتي بايره؟ هادشي اللي عطاه الله، واش غادي نقول لك. واش ما عمرك ما تزوجتي ولا؟ مازال. وعلاش؟ ما عرفتش، باقي ما واش لا اكيد غيكونوا جاو خطبوا فيك الخطاب، ضروري. شي شوية وصافي، وما خصش، ولكن ما كيسهلش الله، ما كتكتبش، ما كت اي واحد انت الفيعه. لا والله ما الفيعه، والله تأظرف مني ما طالب كتبقاو تصعبوا بزاف الامور، داكشي اش كتبقاو في الاخر. ممكن تقدم. كتبقاو تطلعوا في الباره كتطلعوها الفوق. واش غادي نقول لك، ما عرفتش الصراحه، الكلمه. دابا كيجيكم راجل كامل مكمول وكتبقاو تصعبوا في شي حوايج بحال ما عرفتش علاش، بحال نتوما كتقولوا دوك الحوايج كتصعبوهم باش ما تزوجوش. ما عرفتش والله ما عرفت. دابا انت واش الا جاك راجل خدام برزقو، يعني راجل انسان عادي باغي يتزوج، ما تزوجيش به؟ لا نتزوج. اشنو المتطلبات ديالك في الراجل غير باش نعرف؟ المتطلبات هو يكون اول حاجة انسان يكون كيصلي، هذه مهمة عندي انا، واخا كتدخلوني بالصلاة، كتخلعوني. لا لا. عزيز. والله مهمة، لا والله تكهضر معاك بصح، مهمة هذه هذه هي الاولى، ما كانت ما كاين والو بعدا عندي انا. زيد. ايوا après ديك الساعة يحل الله، يحل مولانا. هذيك يحل مولانا اللي فيها السر. يكون لا لا لا، يكون كيصلي، يكون ظريف calme وما يكونش قصير بزاف. واخا يكون calme ما تخليوش تصعروه. لا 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 والله الا يكون calme، يعني انا calme اصلا. اش سماك الله؟ سميتي فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء. شكون اللي سماك فاطمة الزهراء، الام ولا الاب؟ بابا الله يرحمه مسكين، الله يرحمه السيد. الله يرحمه ووسع عليه ضيقه القبور يا رب العالمين، ويرحم جميع اموات المسلمين. فاطمة الزهراء شحال في عمرك؟ 32. 32 عام. فين ساكنة؟ انا ساكنة في باريس. باريس. اش كديري في باريس؟ انا ingénieure في ال finance. معناها بالعربية راه خوك ما قاري شوية. ما كاين باس، مهندسه. مهندسه ديالاش؟ ديال المالية، الفلوس. ديالاش؟ الفلوس الفلوس. قاري قاري. اييه، واش خدامه هاد الخدمة ولا مازال كتقرايها؟ لا لا، خدامه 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 في باريس هنايا. يعني كاينه شوية الاخلاق. اخلاق الاخلاقي. واش كاينه الاخلاق ولا ما كايناش؟ معلوم. ياك؟ معلوم. مزيان، الله يبارك لك. مهليه في الوالدة؟ معلوم، ضروري هي الاولى. والله ضروري، هذيك هي اللي تستاهل تهلاي فيها لحد الان، هي اللي كبرات وربات، هذيك اول وحده خصك تهلاي فيها. كاينه معقولة. فاطمة الزهراء، 32 عام، باريس، مهندسه ديال الفلوس، ديال ال money، ديال اقاريض. قول لي فاطمة الزهراء، ما كان عندك حتى شي بليه بعدا كديري شي شيشة électrique ولا تنتيا؟ دوك حيت دوك اللي كيديروا شوية ديال الفلوس كيديروا شوية ديال الشيشة électrique وداك كيبرونشيوه في الضوء. ابدا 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 ابدا، اطلاقا. ما عمرك درتي شي حاجة نهائيا انت والتجربه؟ وتقول ça me dit rien وما كي ما عمر داكشي ما دار الانتباه ديالي نهائيا. الله يرضي عليك، مزيان. لا، بفضل الله ماشي الفضل ديالي. هي طبيعة الحال فعلا، اي حاجة انسان هرب منها في هذه الحياة راه توفيق من الله سبحانه وتعالى، حيت هذه الملاهي ديال الدنيا لربما الانسان ضعيف والانسان تتجر وتتغري ربما دوك الشهوات، ولكن الانسان تيشوف راسو ما دارهاش وتوفق، راه ربي اللي وفقه انه ما دارهاش، ثبات من عند الله. بعد ما ينسبش لراسو الحاجه. نعم. قلت لك الانسان ما خصوش ينسب لراسو الحاجة ماشي هو اللي كيديرها. فعلا. فاطمة الزهراء، كي دايرة مع الصلاة شويه؟ كتصلي شوية ولا والو؟ لله المنة والحمد، توفيقا من الله العلي العظيم. كتصلي؟ نصلي، هي. الله يبارك، مزيان، الحمد لله. كتحفظي شوية ديال القران ولا والو؟ اييه. ياك؟ اييه. اشنو حافظه؟ السور اللي حافظه تقريبا؟ بدينا حفظنا العام اللي فات سورة البقره، ال عمران، ودابا داخلين في النساء. وهاد السيمانة كنقراو الحديث، والله الا بصح. الله اكبر. الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك المنة والحمد من فضل التوفيق. البقرة ذاقناها. ما الا قريتها معايا نقراها معاك، ولكن حفظتها وكنبقى نعاودها نعاودها، راك عارف كيتفلت. حفظتها ولكن فاش كيدق المقرئ ما يمكنش، بحال اللي ما كنزقل منها حتى شي حاجه. الا قلت لك قراي لي شهر رمضان الذي انزل فيه القران. شهر رمضان الذي انزل فيه القران، كمل كمل معايا، كمل معايا. هدى للناس. هدى للناس ورحمه. وبينات. وبينات، كمل. من الهدى والفرقان، فمن شهد. فمن شهد الشهر منكم فليصمه. اييه. قول ومن. ومن كان مريضا. ومن كان مريضا. او على سفر فعدة من ايام. فعدة من يريد الله أيام. بكم اليسر. ويسر. يريد الله بكم اليسر. ولا يريد بكم العسر. ما شاء الله، تبارك الله عليك، والله الا ما شاء الله عليك. قولي لي، هذا الراجل اللي بغيتي تتزوجي به، كتقلبي تتزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره ما بينه وبين؟ انطلاقا من 32، من 32. من 32 تالي؟ 32 حتى 42. 42، 32، 42. وقولي لي هاد المواصفات كاملة وبلا ما تكذبي عليا. وجيني نيشان، جيني face، جيني انا، جيني face. واخا، نعم. زيد. Alors كما قلت لك، يكون الحاجة الوحيده ال physique شوية كي كنقدر نقولها اللي مهم عندي، ما كنبغي ما تعجبنيش القصر طول، صافي، حيت انا طويلة شويه. بحال فوق فطونتي؟ متر و70. متر و70، اييه، يعني يكون تقصر منك؟ لا، ابدا ابدا ابدا، لا. يكون طول منك. المقلوب المقلوب. اه، يكون طول منك، اييه، زيد. وكون قاري شي شوية وصافي. يكون قاري شي شويه، قداش هاد القراية تقريبا مثلا؟ ويكون قاري عادي شويه، ماشي. الا جيتي تقلبي عليه قاري بحالك راه بقيتي تسناي تما تديري 40 عام، ها البركه. شوية كاين بعدا، كاين بالحوار، كاين ما يتقال شويه. اي، يكون شوية الكلام، اللسان مطلوق على الهضره، شوية ديال الحديث، شوية ديال الحوار، شوية ديال كذا، اي بصح اي. المهم فهادشي كله كما قلت لك هو الدين، الدين هو الاول كاع، هادشي كامل. الدين. هو اللي مهم. ها الانسان يمشي لصاحب الدين. ياه، واخا. معنا فاطمة الزهراء، 32 عام، ساكنة في باريس، مهندسه ديال الفلوس، اللهم بارك. قولي لي بعدا، عندك الاوراق، الجنسيه؟ عندي. الجنسيه، قول لي انا مهندسه ديال الفلوس ما كاينش عندي الجنسيه. عندي passeport. الله يبارك، حمر مزيان. حمر حمرو تشدو الخضر. ولا. والحمد لله ما عندها حتى شي بليه وكتصلي، هذه اهم حاجه. وبغات شي ولد الناس من 32 عام ل 42 عام اللي مهتم بفاطمة الزهراء، وقالت لكم يكون واحد على الاقل يكون فوق متر 70، يعني يكون طول منها شويه، ما يكونش قصير، ويكون انسان معقول، يكون انسان صاحب دين، يكون انسان محترم، انسان راجل اللي غيكون قادر بمسؤولية الزواج. ويكون خير قدوة لهذوك الوليدات اللي غادي يكونوا في المستقبل ان شاء الله تعالى، انه يخرج لنا واحد الوليدات صالحين، يكون اب صالح، لان بغينا واحد الوليدات صالحين خص يكون الاب صالح. الا ما كانش الاب صالح بغينا الوليدات كيفاش غيخرجوا؟ لهذا بغينا شي ولد الناس يكون معقول. الاخت فاطمة الزهراء، من اللي ما كيصليش معرض يكون معفون. بطبيعة الحال هذه حاجة باينه، هذه حاجة واضحه. معفون لانه اللي ما كيصليش دائما ما كيديرش بحساب انه غيصلي. اللي كيصلي دائما كيكون خصو يكون ديما طاهر، ديما نقي، باش يقابل مولانا هو طاهر. هضر مع السيدة الو السلام عليكم وتواصل معها. مرحبا. انا كنحشم شي شوية وصافي، داك الشيء علاش. لاقينا بزاف. تهضر اصاحبي تحشم. واش انا الله يهديك. اخ اخ. الو الو ما عندهاش ال réseau، وقيلا مشى لها ال réseau. فاطمة الزهراء مشى لها ال réseau. يمكن. مشى لها ال réseau. الو الخير فيما اختاره الله. ماشي مشكل، نديرو النداء ديالك انت خويا. شنو سماك الله؟ اسمي يوسف. يوسف يوسف يوسف. شحال في عمرك؟ سنة. يوسف شحال في عمرك؟ 32 سنة. يوسف 32 سنة. يوسف 32 سنة. يوسف 32 سنة. فين ساكنة يوسف؟ ساكن هنا في اسبانيا، مدريد. اسبانيا مدريد. عندك الوريقات؟ ان شاء الله في هاد 3 شهور هادي غادي ندفع ان شاء الله بحول الله. يا ربي تيسر لك في الوريقات. امين يا ربي. الله يكرمك. الوريقات يا ربي تفرح هاد المؤمن. يا ربي يا ربي. لا انا بعدا اقسم بالله ثق بيا، كون كنت مرا كنت تزوجتك قسما بالله. الله يحفظك، الله يكبر بك. خلقني الله امراة وكاين انا راجل، ونخلقني الله امراة اقسم بالله ما نزقلك. الله يكبر بك، لا يخطيك الصيف، الله يخليك عزيز عليك. ولكن للاسف علاش؟ لان المراة اش غتبغي؟ غتبغي غير راجل كيصلي تبارك الله ونقي وضحوكي ومبتسم وانت باين ولد الناس. بطبيعة الحال لا يخطيك، لا يكبر بك، الله يخليك عزيز عليك. والله الا انا متبعك من النهار اللي بديتي دير ال live وانا متبعك. الله يكبر بك، الله يحفظك، الله ينورك السي يوسف. يوسف قول لي يا خويا يوسف، بعدا ما كاين لا بليه لا والو؟ لا لا الحمد لله، لا والو، اللهم لك الحمد، الحمد لله. مع ما كتكمي ما كتشرب كيفاش كتخيلها؟ الذي يميز تجربة بلادنا أنا بلا الكوارث الطبيعية. ونبيلة. جاوب.